السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في محل الساحلي للأدوات الكهرومنزلية. خوتي، دخول pétrin la marque ناردي، هاي ليكم. طليان ما شاء الله، فيها طاس تاعها inox، دوزان تاعها كامل inox، فيها الرحاية تاع اللحم وخلاط ما شاء. بالنسبة ل pétrin هي مخدومة بال inox من تحت. هنا عندها العجانة نتاعها، عندها ال bouton هذا تاني باه تدور باه تطلع. هاي ليكم، هذا مخدوم من ال inox، ماشي كيما الاخرين يجيو بال fonte. طاس تاعها inox vrai. الوحدة نتاعها تاني بال inox، الخلاطة نتاعها، الرحاية تاع اللحم تاني، les pignons تاعها من داخل حديد، les pignons تاعها من داخل حديد. هذا تاني حديد، حاجة ما شاء الله روعة هايلة بزاف. فيها هذا الخط، كل ما تسخن تخرج لك درجة الحرارة نتاعو يطلع. عندك هذه الساعة نتاعها، شوف الواحد نتاعها كيف حديد كامل حديد، شوف روعة روعة ما شاء الله، ثقيلة. الوزن تاعها، الطاس تاعها تاني فيه 6 لترات ونص، روعة ما شاء الله. هي pétrin رائعة والله حق ما شاء الله، inox كاملة، فيها الخلاط تاعها يجي صحيح بزاف، فيها خلاطة البيض تاني، فيها les couleurs gris وكحلة وبيضاء، فيها 6 لترات ونص. بالنسبة لتخدم الكاطو عندك فرينة وسميد. عندك الموتور تاعها قوي وسريع جدا، 1500 واط. الطاس تاعها inox، فيها الغطاء هذه كي تخدم تاع اللحم تاني، وتاني فيها هي علامة قلنا طليانية، حاجة ما شاء الله روعة. ما تنساوش الاتصال بالرقم 0777771254. محلنا متواجد ببلدية كركرة، دائرة تمنس، ولاية سكيكدة، أمام متوسطة الشهيد العالم يوسف. لمزيد من المعلومات اتصلوا بنا على الرقم ولا صفحة فيسبوك محل ساحلي للأدوات الكهرومنزلية. أنا دوك ندير لكم الفوتو نتاع اللوغو تاع la page محل ساحلي للأدوات الكهرومنزلية.